من ارض سليمانيه الحبيبه. ايش تقدر تسوي بهاي ال1000 دينار؟ تعال وياي اخويا. شلونك كاكا؟ شلون صحتك؟ سوي لي ب1000 دينار واحد. 1000 دينار؟ ايه. okay. واحد جديد. كاكا 1000 دينار، هاي سعرها 1000 دينار. okay. قرب لنا قرب لنا. هسه بدا يقشرها، بدا يقشرها، راح يقصقصها، راح يقصقصها وخلينا عليها سماق ولامندوزي ما كاكا؟ ملح. هاي السماق وملح ولامندوزي وشكر. هاي سماق وملح ولامندوزي وملح بصفحة. هاي ب1000 دينار. وهذا الكيس 500. حبيبي هاي؟ ايه. احنا وين؟ ايه شي. احنا وين؟ هاي سليمانية؟ سليمانية. سليمانية. يلا. اعطيني كاك اعطيني. هاي كلها ب1000 دينار، فهسه قولوا لي هاي تسوى 1000 دينار؟